اول حاجة انا نعيش في عالم وحدي، معناتها عالم هزت له الحاجات اللي نحبهم، حتى فيهم كلثوم وصباح فخري والماكله اللي نحبها، وحتى فيه الاصحاب اللي نحبهم. معناتها عندي نعيش كايني dans une bulle. والحاجة الثانيه، فيكتور هوغو يقول: les gens méchants envient et haïssent، c'est leur manière d'admirer. خاطر ضد المضاد الحب هو اللا مبالاة، اما العباد اللي معناتها تركز معك وتكره بالسيف هذيك، quelque part tu les intrigues، c'est leur propre image qu'ils détestent. ils détestent فرحتك، ils détestent نجاحك، خاطر concrètement ils peuvent ne pas t'apprécier، ils peuvent ne pas apprécier ce que tu écris، اما انهم يوصلوا للهستيريا الجماعية هذيك، c'est qu'il y a quelque chose qui cloche. تعرفهم les hyènes، كاينهم معناتها des hyènes، une معناها.